احنا سألنا هذا السؤال ل100 رجل سألناه، والسؤال يقول: ما هو مقياس تقييمك من 1 إلى 10 لمدى حبك للمرأة الطويلة؟ هذا خوش سؤال. ها، إذا الجواب يمك وأنت رجل. خلينا نشوف، ما هو مقياس تقييمك من 1 إلى 10 لمدى حب الرجل للمرأة الطويلة وأنت رجل؟ بما انه اني زوجتي قصيره، فاني ضد لا، وين قصيرة؟ ايش قصرت هالدنيا؟ فاكون ضد هاي، فانا اميل انه 5. 5؟ أي. 5 من 10. خلينا نشوف، خلينا نشوف، خلينا نشوف 5.